don't like me. No. I don't. They keep throwing water at me. I just came here to watch the football game, bro. I don't know what's up with these fans. Let's get out of here. Let's get out of here. I'm leaving. الشعب تاعنا يبهدل، علاش يبهدل فينا هكا؟ فهموني. سبيد راهو في الجزائر، 50 millions de spectateurs في ال live تاعو قاعدين يشوفوا، دخل للستاد زعما باش يعيش l'ambiance et cetera. فهموني علاش les supporters رماو عليه الماء؟ فهموني، انا هذه ما فهمتهاش. Why؟ علاش بهدلوا بينا هكا؟ تسماك au lieu de نبينوا بلي بلادنا شابه وبلي حنا شعب هايل et cetera، نزيدو نجيبو ال tourisme لبلادنا. 50 millions de personnes، عبالك شحال؟ C'est énorme. يا ربي لو كان 1000 وحدهم يجيو للجزائر باش يفيزيتيو ومور ما يشوفوا سبيدو شو يدير، باش مع الاخر la plupart des supporters يعني جايين يفستوها ويرميو عليه بالماء. Sérieusement، خلصت عليه في ستاد يطرشوا عليه بالماء، يرميو عليه قرعه تاع الماء، et vers la fin خلصت عليه يحبس ال live d'une manière tellement je كنا نشوفو مع داك d'un coup oh oh oh.